العب انت الاول يا ابني انا اللي بقى فرقني. طب ماشي 10 ب10 اهي 10 ب10 ولا يا عم واد بتضحك علي ايه؟ يا ده واد ده شايب هات يا انت شايب اهو انت شفته. طب ايوه العب بتضحك علي ولا ايه؟ العب بالك خلى لا نزل مخك في حلقك والله. يا واد انت بتضحك عارف مع ايه؟ ما بنلعب اهو بنتسلى اهو 3 اشدي. العب ده انت فكره خامه. بتعمل ايش يا؟ بنصلي صيام. بتصلي صيامكم؟ ايوه بتصلي صيامكم بالكرشاني؟ امال هنصلي صيامنا بياه. بتلعب اخوك الصغير كرشانه تشكى بتعلم البوظان من دواه واحنا في شهر رمضان. ده ما بلعبوا على 5 جنيه تحت امر. بتلعب على حاجه ايه؟ ده بيقول لي ده هيبدع فلوس بتلعب على فلوس كمان في شهر رمضان بتعلموا البوظاني وانت بقى حرام عليك يا اخي. انت اللي قلت لي طب ماشي ما هيمشي دلوقتي. هو انت بتجيب لي شلال اصبر يا اصبر يا بدل ما اتعلم على قرآن ربنا بتعلم على الكرشاني يا ده احنا في شهر رمضان يا حاجه تنفع إيه؟ للزمان. حاجه تنفع للزمان يعني الكرشانه اللي هتنفع للزمان. بلاش اللي انت اللي يخرب بيتك هتنفع يا بعيد يا تعلم القرآن بتاع ربنا ده احنا في شهر الخير يا بدل ما بتعلم يا ده معلم بدل ما تعلم الكرشانه كده اقسم بالله لا مرمط بك الارض. طب انا عايزك تمد ايدك عليا. طب ماشي بتعلم البوظانه تشكي عايز بقى انت دلوقتي. ابقى تعالى افطر تشكي اقعد على الطبليه. تعالى افطر واقعد على الطبليه. ماشي ارتحت نكدت على الباب كله. انت اللي كنت علينا ايه